كتاب الإتقان The Mastery، والذي يتحدث عن كيفية الوصول إلى درجة الإتقان والكمال في أي مجال في الحياة، وكيف أن التعلم والممارسة المكثفتين هما السبيل الوحيد للتفوق في الحياة وتحقيق النجاح الباهر. إليك إذن ملخص كتاب الإتقان في 57 نقطة عن الشغف. أولا، الكثير من الأشخاص يرضخون لضغط العمل ويختارون مسيرة مهنية لا توافق شغفهم وميولهم وهواياتهم. هذا هو السبب الرئيسي لماذا لا يصلون أبدا إلى درجة الإتقان فيما يفعلون. ثانيا، الوصول إلى درجة الإتقان في أمر ما يتطلب قضاء آلاف الساعات في مزاولة وممارسة هذا الأمر، وهو ما لا يمكن إلا إذا كنت تحب فعلا ما تقوم به. ثالثا، إذا أردت أن تصل إلى درجة الإتقان في شيء ما، عليك أن تمضي ما يفوق 10,000 ساعة في ممارسته، ولا يمكنك إمضاء 10,000 ساعة في أمر لا يعجبك. رابعا، عندما تكون في مقتبل العمر يكون لديك ميول للقيام بأمر معين وقضاء ساعات طويلة في مزاولته: رسم، رياضة، سباحة، موسيقى، رياضيات. هذه في الحقيقة هي إشارة على أنك خلقت من أجل هذا الأمر، وأنه الأمر الوحيد الذي تستطيع أن تصل فيه إلى درجة الإتقان، لذلك يجب أن تمضي حياتك كلها في ممارسته والتمرن عليه. خامسا، عندما تتقدم في العمر تقل قوة هذه الإشارة، لأن والديك والمجتمع بصفة عامة يبدأون بالضغط عليك ويخبرونك بأنه عليك أن تفعل شيئا مفيدا من أجل مستقبلك: ذاكر جيدا، احصل على عمل، عليك أن تصبح محاميا، عليك أن تصبح طبيبا، اربح المال، إلى آخره. سابعا، إذا اتبعت ما يمليه عليك والداك والمجتمع بدل ما يمليه عليك الشغف، فأنت تستطيع تحقيق النجاح، لكنك لن تصل أبدا إلى درجة الإتقان، لأنك لن تستطيع تعلم ما يكفي من المهارات. حينها فيأتي شخص أصغر منك لكنه يتمتع بمهارات أكثر منك ويزيحك عن منصبك. سابعا، الخوف الأكبر في عصرنا الحالي هو الخوف من أن يتم استبدالنا بأشخاص آخرين، لأننا لا نتمتع بالمؤهلات الكافية. ثامنا، الهدف من الإتقان هو الوصول إلى مستوى لا نجد فيه من يستطيع تعويضنا، وهو مستوى لا يمكننا الوصول إليه ما لم نكن نحب ما نفعل. تاسعا، عندما تصبح غير قابل للاستبدال فإنك تملك أكبر قوة في عصرنا الحالي على الإطلاق. عاشرا، لا يمكنك التركيز جيدا في شيء يصيبك بالملل. تستطيع النجاح لكنك لن تكون عظيما أبدا. 11، الأشخاص الذين يصلون إلى درجة الإتقان هم من يتبعون شغفهم وميولهم منذ الصغر إلى آخر يوم في حياتهم. قد يكون هناك خروج عن الخط وابتعاد عن الشغف لبعض الوقت، لكنهم سرعان ما يعودون إليه. 12، في بعض الأحيان قدرتك الجسدية لا تسمح لك باتباع شغفك حتى آخر يوم في حياتك، كما هو الحال بالنسبة للرياضيين. في هذه الحالة يجب البحث عن طريقة أخرى تبقيك قريبا من مجال شغفك. الرياضيون مثلا بعد الاعتزال يتوجهون إلى مهنة التدريب أو التعليق الرياضي أو إنشاء النوادي الرياضية. عن التعلم. 13، ابدأ بما هو بسيط. التعلم الجيد هو الذي يكون عن طريق خطوات بسيطة يليها وقت طويل من العمل والممارسة. 14، من فوائد التعلم البطيء أنك تنظر إلى الأشياء بعمق أكثر وتكتشف تفاصيل لم تكن لتراها لو كان تعلمك سريعا. 15، الإنسان هو آلة للتعلم. إن القدرة على إتقان كل ما نرغبه واكتساب مهارات جديدة لم تكن موجودة في فطرة وغريزة الإنسان الأولية، في أهم ما يميز البشر عن باقي الكائنات الحية. 16، لا يوجد خبراء، هناك فقط متعلمون. 17، عليك أن تبقى صغيرا وشابا في عقلك. واصل التعلم، واصل تحدي نفسك، واصل القول بأنك لا تعرف شيئا. 18، عليك أن تعتقد باستمرار أنك مبتدئ ولا تملك أي معرفة أو مهارة على الإطلاق. 19، جيغورو كانو مؤسس رياضة الجودو طلب أن يتم دفنه مرتديا حزامه الأبيض، حزام المبتدئين في رياضة الجودو. إنها وصية عظيمة
على أن حتى من وصلوا إلى درجة الكمال والإتقان عليهم أن يحتفظوا دائما بعقلية المبتدئ. 20. إذا كنت ترغب حقا في إتقان شيء ما، يجب دائما أن ترتدي بذلة المبتدئ. عقلية المبتدئ لديها القابلية لتعلم أي شيء. عن الممارسة. 21. الوصول إلى درجة الإتقان في شيء ما يتطلب نمط عيش خاص. الاستيقاظ باكرا كل يوم، قضاء اليوم كله في ممارسة ذلك الأمر، الذهاب إلى النوم والحلم به، ثم القيام بنفس الأمر في اليوم الموالي. 22. كثير من الأشخاص يعطون أهمية كبيرة للتعلم، لكن لا يهتمون كثيرا بتطبيق ما يتعلمونه. إنهم يسعون دائما لتعلم أشياء جديدة، لكنهم لا يعرفون أن ما تعلمونه قديم يندثر سريعا إن لم يكن هناك تطبيق. 23. عندما نكون بصدد تطبيق مهاراتنا الجديدة، فإننا نحولها إلى عادات حتى لو كان يبدو لنا بأننا لا نحقق أي تقدم. 24. الطريق نحو الإتقان هو نفسه دائما العمل بجد من أجل تعلم مهارات جديدة والوصول إلى مستويات أعلى من الكفاءة، لكن في نفس الوقت يجب قضاء أكبر قدر من الوقت في تطبيق وممارسة ما نتعلمه، حتى لو كان ذلك لا يقود إلى أي نتيجة. 25. يجب أن نطبق ونمارس مهاراتنا الجديدة من أجل اكتساب العادة على ذلك، وليس رغبة في النتائج. 26. النتائج سوف تكون من نصيب من يطبقون ويمارسون ما يتعلمونه، لكن الحصول على النتائج ليس هو الهدف. الهدف هو التطبيق والممارسة بحد ذاتهما. 27. فمثلا إذا كنت قد تعلمت كيف تبرمج تطبيقات الهاتف البسيطة، فعليك قبل أن تتعلم ما هو أكثر تعقيدا أن تخصص وقتا طويلا جدا في تطبيق ما تعلمته، وإنشاء تطبيقات بسيطة من أجلك فقط، وليس من أجل عرضها للبيع في متاجر تطبيقات الهاتف. 28. بعد أن تمضي آلاف الساعات في أمر ما، سوف تجد فجأة أن عقلك أصبح قادرا على الربط بين أفكار عديدة في سرعة خيالية، وهذا ما أثبتته التجربة على لاعبي شطرنج كثيرين بعد قضائهم ساعات طوالا من الممارسة والتمرن، ينتقلون فجأة إلى مستوى أعلى في طريقة لعبهم. 29. الكائن البشري هو آلة تتعرض للتلف عندما يقل استعمالها. هناك حدود طبعا، لكن في المجمل نحن نولد الطاقة من خلال استهلاكها. 30. من وصلوا إلى درجة الإتقان يحبون الممارسة، لهذا السبب يصبحون أفضل مع مرور الوقت، وكلما تحسن مستواهم ازدادوا حبا للممارسة. 31. كم من الوقت يلزمني لإتقان الأيكيدو؟ يسألني كثير من الأشخاص هذا السؤال، والجواب الأكثر دقة هو: كم من السنوات تتوقع أن تعيش؟ 32. الإتقان هو الممارسة. الإتقان هو المواظبة على الشيء. مولد الملل هو البحث المستمر عن كل ما هو جديد. عن العثور على معلم. 33. لديك مقدار محدود من الوقت، ولا يمكنك أن تقضي أسابيع وأشهرا طويلة من أجل التعرف على كيف تسير الأمور. اعثر على معلم أو شخص سبقك في المجال وتعلم منه. 34. المعلم الجيد من شأنه أن يجنبك سنوات طويلة من الفشل والإخفاقات. 35. يجب عليك أن تجد معلما يمثل قدوة بالنسبة لك. يجب أن يكون هناك إعجاب كبير منك تجاه معلمك. يجب عليك أن ترغب في أن تصبح مثله. 36. من أجل إتقان مهارة جديدة لا يوجد طريقة أفضل من التتلمذ على يد معلم خبير في تلك المهارة. 37. أفضل طريقة للعثور على معلم جيد هي النظر إلى مستوى تلاميذه. 38. أفضل المعلمين هم من توصلوا إلى طريقة تجعل تلاميذهم ينخرطون جيدا في عملية التعلم البطيء. عن طبيعة العقل البشري. 39. هناك 3 أشكال للعقل البشري: العقل الأصلي،
وهو العقل الذي يتمتع به الطفل الصغير ويبدو جليا عندما نسأله عن ما يريد أن يصبح حينما يكبر. إنه يجيب عادة بأنه يريد أن يصبح رائد فضاء، أو أفضل لاعب كرة سلة في العالم، أو أن يجول العالم كله. العقل النمطي، وهو العقل الذي يتمتع به الشخص البالغ، والذي يجعله يفكر داخل إطار ضيق، بحيث يصبح كل ما هو خارج ذلك الإطار أمرا مستحيلا وغير معقول. إذا أخبرت شخصا بالغا أن عليه أن يعمل جاهدا لكي يصبح رائد فضاء، فغالبا ما سيعتقد أنك شخص مجنون. العقل البعدي، وهو العقل الذي يمثل مزيجا بين العقل الأصلي والعقل النمطي. 40. يتخلى الأشخاص البالغون عن عقلهم الأصلي شيئا فشيئا، ويكتسبون كلما تقدم بهم العمر عقلا نمطيا قويا، وذلك يعود بالأساس للإحباط المتتالية التي يتعرضون لها في الحياة، ولواقع آراء الأشخاص الآخرين عليهم وعلى قدراتهم. 41. يتمتع العقل الأصلي للأطفال بقدرات إبداعية كبيرة جدا، لكنهم لا يملكون أي مهارة أو معرفة. في المقابل، يتمتع العقل النمطي بمعرفة واسعة ومهارات كثيرة، لكنه يفتقد إلى القدرة الإبداعية. 42. العقل البعدي هو العقل الذي يستطيع الجمع بين المهارات الكثيرة والقدرة الإبداعية الواسعة. 43. يتطلب الوصول إلى درجة الإتقان التمتع بعقل بعدي، أي اكتساب أكبر قدر من المهارات والمعارف مع تطوير القدرة الإبداعية والابتكارية. 44. العقل البشري هو عقل مبدع بطبيعته، لكن قدرته الإبداعية تتعرض للتلف التدريجي مع مرور الوقت. الأطفال الصغار تكون لديهم أفكار إبداعية مذهلة، وهو ما لا نجده عند الأشخاص البالغين. 45. أفضل طريقة لوصف قدراتك الإبداعية هي أن تقول بأنها لا نهائية. 46. عقلنا وجسدنا اعتادا على المكوث داخل إطار ضيق، وعند كل محاولة منك للخروج من هذا الإطار سوف يرسلان لك إشارات على أن ذلك أمر غير جيد وخطير جدا. 47. الإشارات التي يرسلها لك جسمك وعقلك عندما تحاول تجربة شيء جديد، خوف، عرق، دقات قلب متسارعة، هي في الواقع علامات على النمو والتقدم. من المهم ألا تهملها من أجل سلامتك، لكن من الجيد أيضا أن تنظر لها على أنها إشارات على التحسن. 48. درجة الخوف والتعرق قبل القيام بخطوة ما يتناسبان مع قدر التحسن الذي سوف تكتسبه بعد القيام بهذه الخطوة. عن الإتقان. 49. من وصلوا إلى درجة الإتقان هم على قمة جبل كبير جدا تطلب منهم 10 أو 20 سنة لتسلقه، لكنهم عندما وصلوا إلى القمة أصبحوا يرون كل شيء، أي الصورة كاملة. هذا يمكنهم من الربط بين الأفكار والنقاط بسهولة كبيرة جدا، وهو ما يستعصي عن من هم في سفح الجبل، لأنهم لا يستطيعون رؤية كل شيء. 50. الإتقان لا يتجلى في الوصول إلى درجة من الكمال فيما نقوم به، بل يتجلى في الطريق الذي يؤدي بنا إلى تلك الدرجة من الكمال. 51. الإتقان هو تلك العملية التي يكون في أولها الشيء صعبا، ثم يصبح تدريجيا أكثر سهولة وأكثر متعة بفضل الممارسة. 52. الطريق نحو الإتقان يكشف عن أمور جديدة يجب تعلمها في كل مرة نقوم بخطوة نحو الأمام. خط الوصول يظل دائما على بعد 2000 ميل بعد كل ميل نطعه. 53. العقلية المضادة للإتقان تركز فقط على الحلول السريعة، فمثلا هي تفضل جراحة القلب بدل تناول غذاء صحي وممارسة الرياضة، وتطمح للفوز في اليانصيب بدل توفير المال وادخاره. عن العلاقات الإنسانية. 54. لا تستطيع الذهاب بعيدا في الحياة إن لم تكن تتقن فن المعاملة مع الناس، خاصة السيئين منهم.
عليك أن تتعلم كيف تكشف عن المحتالين ومن يريدون النصب عليك، وكيف تعمل في فريق، وكيف تتفاوض، وكيف تتكلم مع الآخرين. تعلم هذه الأمور يلزمه ممارسة كثيفة أيضا. 55. من الغريب جدا أننا نبذل مجهودا كبيرا من أجل تحسين مردوديتنا في العمل ورفع مستوانا في لعبة التنس والتمكن أكثر من آلة البيانو، لكننا لا نقوم بأي شيء من أجل تحسين طريقة تواصلنا مع الآخرين، ونترك ذلك للحظ فقط. 56. تناول وجبة العشاء مع أفراد العائلة كل ليلة هو أحد أوجه الممارسة الفعالة التي تقود إلى الإتقان في علاقتنا مع الآخرين. 57. التوازن الجسدي وصحة الجسم يلعبان دورا كبيرا في التوازن النفسي للإنسان. كانت هذه إذن 57 نقطة تلخص كتاب الإتقان الرائع، والذي أنصح الجميع بقراءته، لأنه فعلا كتاب سوف يغير نظرتك إلى العديد من الأمور، وسوف يساعدك كثيرا على النجاح في الحياة، تماما مثل كتب روبرت جرين الأخرى.